السلام عليكم يا اخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. غنشارك معكم الحصيلة ديال اللي شريت البارح من la ferraille ديال سوق سيدي يوسف اللي حدا سوق الحد المعروف هنا في اكادير. فنبداو بهاد العلبة هادي ديال رولكس، هو كي تشوفوا. فديال الاخوان هاد العلبة هادي راه تكون مطلوبه، كيشروهم الناس. المهم واخا تشوفوا هكا راه غادي نصوبها، ندير لها la couleur ونقادها، ان شاء الله نقدر نبارطاجيها معكم في شي فيديو. كتصوب شتيها، راه كتكون مطلوبة، خطرات توصوني على شي دراري كيبغيو يديرو فيها المكانات ولا شي حاجة بحال هكا. كاين هاد العلبة، كاين هاد ال chargeur، ها هو chargeur original، جربتو خدام. Chargeur كيخدم بال PC في واحد الراس. اخيرا الطابليت الاخوان شريت عند واحد السيد على اساس انه خاصها ال batterie، قال لي راه كانت منفوخه، فاش حليتها قال لي تلاقيت ال batterie ديالها، قال لي منفوخ، نقدر نبارطاجيه معكم في التصويره. صافي باش سمعت خصها ال batterie، قلت لها ماشي مشكل، تفهمت انا وياه، قلت لها نقدر نلقى ليها ال batterie ديالها ولا شي حاجة. والخطا اللي درت البارح الاخوان هو ما ديتش معايا ال power bank. فهادي واحد النصيحة نقدر ننصحكم بها، هو انه فاش تبغيو تشرو مثلا التليفونات ولا تبغيو تشرو شي طابليت ولا شي حاجة، فبقاو ديو معاكم هاد ال power bank، راه تيخدم واخا ما فيهش ال batterie. هاد الخطا هو اللي درت البارح، سبحان الله نسيتو ما كانش مشارجي وانا نخليه، ما تسوقتش ليه داكشي علاش ما كنت ديتو معايا. شوف نوريكم الطريقة كيفاش. دابا هادي راه ما فيهاش ال batterie، راه شريتها على اساس انه ما فيهاش ال batterie. ما فاش كدير ال power bank بحال هكا تتشوف ياك ما لا فيش شي حاجة بحال هكا. شوف ها هي اللي تخدم دابا ان شاء الله. بسم الله بسم الله. ها هي شتيها، هي خدمات واش كتبان لكم. دابا ديرها ما فيهاش ال batterie. هاد القضية ديالها تقدروا ديروها للتليفون، طابليت، لاي حاجة. ديروا معكم شي power bank مزيان، فاش يقول لك مثلا خصها ال batterie كتحيد داك ال batterie وكتجرب بهذا راه كيخدم، تيبان لك واش l'afficheur ولا شنو خاصو. هادي دابا راه ما فيهاش ال batterie محيدها، ولكن راه مخدمها بال power bank. ال batterie هكا من الفوق تحتو ماشي مشكل فيها خير. المهم هاديك كنت شريتها على اساس انه ال batterie اللي خاصها، ولكن فاش شعلتها دابا كبر ال power bank تلاقيت انه ال batterie ولا l'afficheur فيها خير الاخوان. la ferraille كنشرو حنا على الله، كتقول لي واحد الثمن على الله، خدامه ما خداماش راه كتلوح القدرة ديال دابا راه عطيها شي دري صغير يلعب بها ولا شي حاجة. هادي هي الحصيلة الاخوان، نتمنى تكون عجباتكم ولا عجبكم الفيديو. ما تنساوش ديروا like وتبارطاجيو، وان شاء الله نبقى نشارك معكم كاع الحوايج اللي كنشري من la ferraille وشي معلومات ونستافدوا مع بعضياتنا. والسلام عليكم ورحمة الله.